نجد من كل المعنيين الدعم الضروري للنهوض بكل ما أمكن بمشاريع صغيرة مختلفة بالحسينية وحوالين الحسينية وبالبادية الجنوبية، وزي ما تفضلت من أدرح للجفر إلى هالقرى، وشو اللي بنقدر نعمله إحنا جاهزين. توجيهات معالي الوزير لاعتماد المركز كمركز مهني في منطقة الحسينية، وبالتالي سيكون المركز المهني الوحيد اللي موجود في المنطقة كلياتها.